السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا الكور ديالنا على المور دو سوتينمون، واليوم ان شاء الله غادي نديروا الفيغياج. دونك فاش كندويو على الفيغياج دو مور دو سوتينمون، كنقسموا لو مور ديالنا على بزاف ديال لي بارتي. هاد لي بارتي كل وحده اونكاستري على واحد البلاصه وحده اخرى. مثلا هنا هادي اس 1 واحد لا بارتي من لو فوال اونكاستري في لا سوميل، ولا مثلا هاد اس 2 اونكاستري هنا في الفوال، ولا اس 3 حتى هي اونكاستري في الفوال. هنا اس 4 اس 5 اس 6 كناخدوهم من لو 1 تيير ديال لا هوتور لو 2 تيير والنص ديال لا هوتور. دونك الفوال considéré comme une console encastrée à la semelle, ou les parties من السمل le talon le patin encastré في le voile. وهنا chaque partie encastrée في الجهة الأخرى. دونك هنا عندنا واحد ليكزامبل ديال واحد لو مور. عندنا ديجا لي ديمونسيون ديالو، وعندنا لي فورس و البوسي لي ابليكي على هاد لو مور. دونك حنا ما غاديش نعاودو نديرو لو كالكول ديال لي فورس حيت درناهم في الفيديو اللي سبق. غير هنا كاينه واحد الحاجه. هاد لو مور هذا هنا عندنا واحد لانكلينيزون لو فروي كما قلنا في الفيديو الاول. دونك غادي نقسموه على 3 بارتي. هاد البارتي ريكتانغولار ديال لو فوال، هاد لا بارتي تريونغولار، وهاد لا بارتي ديال لا سوميل كما كنشوفوا هنا. ونديروا لو ميم كالكول كما درنا في الفيديو اللي سبق. دونك باش نديروا ان بتي رابيل، حنا في الفيديو اللي سبق عرفنا كيفاش نخرجوا كاع لي فورس اللي خصنا، عرفنا كومون كالكولي البوسي. دونك باش نشوفوا هاد لو طابلو هذا، هنا عندنا لي فورس فيرتيكال فورس هوريزونتال. هنا عندنا لا ديستانس بارابور ا لو بوين ا، هاد لو بوين هذا حتىش من هنا عندنا البوسي، ويمكن يكون عندنا رونفيرسمون ديال لو مور على هاد النقطه هادي. دونك هنا لي فورس فيرتيكال كيكونوا هنا نيجاتيف، و لي فورس هوريزونتال هنايا بوزيتيف. باش نديرو ان بتي رابيل لداكشي اللي شفنا في الفيديو الاولى، كنا شفنا البري ديمونسيونمون باش نحسبوا هاد لي دوني هادو اللي هما هادو او 1 مثلا، او 0 بي او 2. شفنا كومون كالكولي البوسي، وشفنا كيفاش نشوفوا الستابيليتي مثلا الرونفيرسمون والغليسمون. غادي نعاودو نشوفوهم اليوم، وغادي نشوفوا ستابيليتي او نون بواسون. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي ستابيليتي او رونفيرسمون. خصنا نحسبوا جوج ديال الحوايج هما لو مومون ستابيليزون et le moment renversant. Le moment stabilisant هو سيغما ديال لي مومون اللي تابع لي فورس فيرتيكال، حتىش هما اللي كيستابيليزيو لينا المور. و لو مومون رونفيرسون هو سيغما دي مومون اللي تابعين لي فورس هوريزونتال، حتىش هما اللي يقدروا يسببوا لينا الرونفيرسمون ديال لو مور. اش كنديرو مومون ستابيليزون على لو مومون رونفيرسون، وخصو يكون كبر من هاد لو كوفيسيون ك اللي كيساوي 1.25. دونك ام اس سور ام ار الى حسبناها هي 2.73، دونك كبر من 1.25. دونك لا ستابيليتي او رونفيرسمون اي فيريفي. دونك حنا هاد الستابيليتي او رونفيرسمون و غليسمون كنا ديجا شفناهم في لي فيديو لي سبقوا. انا هادوك لي فيديو كاملين غادي نخليهم في لا ديسكريبسيون. دونك هنايا ستابيليتي او غليسمون كنجمعوا لا سوم دي فورس فيرتيكال
دونك هما هادو اللي عندنا، هادي غير التوتال ديال هاد الثلاثه الاولين زائد هاد لي فورس هادو. وعندنا فورس وحده هوريزونتال هي 83.25. كنديرو اف في على اف اش فوا اف صغيره. اف صغيره هي طونجون دو تيتا. تيتا كتكون عندنا في لي دوني هي l'angle de frottement entre la base de mur et le sol, et elle est égale à 37 degrés. Donc FV على FH fois F égale à 1.88 اللي كبر من 1.5. donc stabilité au glissement est vérifiée. donc هنايا نشوفو stabilité en empoisonnement. حنا عندنا le sol est supposé élastique et la semelle infiniment rigide. donc واحد الحاجة اللي كنشوفو هو هذاك لو دياغرام ديال لا ريزولطون دو فورس واش ترابيزويدال ou bien triangulaire. donc كنشوفو واحد EA ou bien EG. EA كنحسبو le moment par rapport à A, ou EG كنحسبو le moment par rapport à G. G هو le centre de gravité و A هو le point اللي كنحسبو عليه من الاول هو هذا. دونك الا كان عندنا EA صغر من B على 3، B هي لا باز ديال لا سوميل. دونك الا خرجت لينا EA inférieur ou égal à B على 3 ou bien EG supérieur ou égal à B sur 6. donc عندنا حنا في لو كا ديال ان دياغرام triangulaire. الا كان عندنا EA كبر من B على 3 ou bien EG صغر من B على 6، حنا في لو كا ديال ان دياغرام ترابيزويدال. دونك اول حاجه غادي نديرو هي نحسبو بعدا EA. EA هي MA على FV. MA هي لا سوم ديال لي مومون كاملين، دونك كاملين لا سوم ديال لي مومون كاملين، و FV هي اللي خرجنا. دونك هنايا EA غتخرج لنا 1.37 كبر من B او بيان 2.8 على 3. B عندنا هي هادي 2.8 على 3. دونك EA عندنا كبر من 0.93. donc le diagramme des contraintes sur le sol est trapézoïdal. هنايا نشوفو les étapes pour vérifier هاد non poissonnement. donc عندنا EA هي اللي خرجنا وكنشوفو بها واش لو diagramme triangulaire ou bien trapézoïdal. خصنا نشوفو باللي سيغما دو ريفيرونس خصها تكون صغر من سيغما دو سيرفيس. سيغما دو سيرفيس كتكون هي كيو دو سيرفيس في ليكسبونونسيال ديال ناقص سيتا ار. كيو دو سيرفيس كتكون عندنا في لي دوني في لو كا ديالنا هي 200 كيلو نيوتن ولا 0.2 ميغا باسكال. تيتا ار عندنا هنا طونجونت de θ r égale à fh sur fv. donc هنا إلا كان عندنا لو دياغرام ترابيزويدال اللي هو لو كا ديالنا في هاد التمرين هذا، كتخرج لينا باللي هاد سيغما دو ريفيرونس هي 5 في اف في على 2 بي فوا 1 ناقص 1.2 في او ا اللي خرجنا الاولى على بي. دونك هاد او ا خصها تكون بلا فالور ابسولو او بيان الا غادي نخرجو ب او جي كنحسبو سيغما دو ريفيرونس بهادي. الا كان عندنا لو كا الثاني هو اذا كانت او ا صغر من او يساوي ب على 3 كنخرجو سيغما دو ريفيرونس بهاد الطريقه هادي. دونك حنا نكملو مع ليكزارسيس ديالنا. خصنا نخرجو سيغما دو سيرفيس. دونك كو دو سيرفيس عندنا قلنا هي 0.2. تيتا ار هي خصنا نلقاو طونجونت دو تيتا ار هي اف اش على اف في. دونك
طونجونت موان 1 غتخرج لينا باللي تيتا ار ايكالا 0.38 غاديون. وهاد سميتو هاد الريزولتا خصنا بالغاديون باش نلقاو هاد سيغما د سيرفيس. دونك سيغما د سيرفيس هي 0.2 في ليكسبونونسيال ديال ناقص 0.38 غتخرج لينا 0.13 ميغا باسكال. انا 0.2 ميغا نيوتن. دونك هي 0.13 ميغا باسكال هي 130 كيلو نيوتن باغ متر كاري. دونك غنحسبو سيغما د ريفيرونس. انا لي دوني كاملين عندنا. دونك هنا سيغما د ريفيرونس ايكالا 77.23. دونك سيغما د ريفيرونس صغر من سيغما د سيرفيس. دونك لا كونديسيون اون امبوانسومون اي فيريفي. دونك هنايا وصلنا لا بارتي ديال الفيغياج. كما قلنا غادي نقسمو لو فوال و سوميل لدي بارتي. الجهه اونكاستري والجهه الاخرى الي ليبر. دونك هنا فهاد لو فوال بحال الشكل ديال ان بالكون. هنا اونكاستري من هاد لا بارتي هذا وليبر من هاد الجهه وعليه واحد لا شارج اللي لا فورم ديالها تريونغولير ريبارتي. دونك غادي ندويو هنا على جوج ديال الحوايج. كاين ان فيغياج برينسيبال. في لو كا ديال فيسوراسيون بريجوديسيابل هي اللي فيها حنا دابا خاص لو ديامتر يكون كبر supérieur ou égal à 6 mm. في لو كا ديال فيسوراسيون تري بريجوديسيابل خاص الديامتر يكون كبر من او يساوي 8 ملم و لي اسباسمون كيكونوا فيكسي. دونك هنايا الفيغياج برينسيبال هو اللي كان نقلبوا عليه باش نحسبوه. وكاين لو فيغياج سكوندير اللي كتعطيه لينا لا نورم ما كنحتاجوش نكالكوليو فيه شي حاجه. دونك هاد الفيغياج سكوندير كيدير باش يكومبليتي الفيغياج برينسيبال اي بور تونير اون كونت هادوك لي زيفي سكوندير فهاد لو تيب دوفراج. مثال لاكسيون ديال لو فون لو تاسمون هنا لو غراديون تيرميك. كاين واحد لا بارتي من لو مور كيكون على لو سول وكاينه واحد لا بارتي ماشي اون كونتاكت افيك لو سول. دونك كيمكن تكون واحد لا بارتي سخونه على لا بارتي الاخرى. وهادو علاش كنديروا الفيغياج سكوندير. دونك بالنسبه للفيغياج سكوندير في الفوال هنا في الفاس اغيير ولا الفاس افون كوتي تير ولا الكوتي الاخر خصنا نتبعوا هاد الحساب هذا. E1 هي اللي شفنا في البريديمونسيونمون ديال لو مور. دونك هنا A هوريزونتال وهنا A في فيرتيكال بلوس عندنا واحد الشيناج هنا اون تيت. وهنايا بالنسبه للسوميل باتان ايطالون. دونك هنا هادشي اللي شفنا دابا واش A في ولا AH سوبيريور او ايكالا 0.10 ولا 0.075. هنا مور ارمي دو بانو ستاندار اللي كنجبدوهم من لو طابلو. وهنا مور ارمي افيك بانو سور دو في اللي كنقدروا نصايبوه حنايا. دونك هذا هو لو مور ديالنا بلي ديمونسيون ديالو. حنا ما خديناش الشارج ديكسبلوطاسيون باش يكون ليكزارسيس بلو سامبل ويكون مفهوم اكثر. حنا قلنا بلي لو مور غادي نقسموه على دي بارتي سويفون لا هوتور لي هوتور اللي هما هادو. وقلنا بلي لا شارج بين بوسي كتاخد واحد لا فورم تريونغولير. وباش كنحسبوا لا فورس في واحد لو بوين كما شفنا في الفيديو اللي سبق كنديروا طونجونت كاري دو الفا بيان كا الفا ايغال بي سور 4 موان في سور 2.
اللي هي هادي في فوا اش اللي هي لا هوتور. في هاد لو كا مثلا هنايا عندنا طونجونت كاري دو الفا، عندنا لا هوتور هي 4.65 هي هادي، وعندنا لو بوا فولوميك ديال لو سول اللي هو غاما اللي هنا هو 20. دونك هادي حتى هي محسوبة بنفس الطريقة، طونجونت كاري دو الفا فوا لا هوتور اللي هنايا اللي هنا 3.10 متر. هنا لو دوزيام كا سي اس 4، لو بروميير كا سي اس 1 فوا غاما اللي هي 20. دونك كما قلنا كتاخد بحال واحد لا فورم ديال واحد لا بوتر اونكاستري عليها واحد لا شارج ريبارتي تريونغولار. دونك هنا RA égale à QL sur 2 ou le moment égale à moins QL carré sur 6. Q عندنا هنا في هاد لي كا هو هاد لا شارج، هاد لي شارج هادو. دونك هنايا غادي نحسبو البوا ديال شاك بارتي في هاد الفوال S1 S4 S5 et S6. هنا كاملين كياخدو واحد لا فورم ديال ان ترابيز. هنايا قلت مزيان نزيد واحد لابارتي هنايا في هاد الكور هذا ونديرها من بعد راسها ونحطها مع لي شارج ريبارتي و لي شارج كونسونطري. مع بزاف بعض المرات ما كيعرفوش ولا كينساو كيفاش كنكالكوليو هادشي. دونك هنا فواحد نبداو بعدا بلي سورفاس. هنا عندنا ان ريكتانغل، حنا عارفين بلي السورفاس دان ريكتانغل هو لا لونغور فوا لا لارجور. فاش كيكون عندنا مثلا واحد لو مور وكنخدمو مثلا فواحد لو مور فيه 1 متر، عندنا لا لونغور ديالو عندنا لا لارجور ديالو، كنضربو من بعد باش نلقاو لو بوا ديال هذاك لو مور بلي ماتيريو اللي مكون منهم هاد لو مور. في لو كا ديال البيطون ارمي لو بوا فولوميك ديال البيطون ارمي هو 25 كيلو نيوتن باغ متر كوب. في لو كا ديال ان تريونغل كما شفنا مثلا في هذيك ديال البوسي عندنا في السيرفاس ديال ان تريونغل. ان تريونغل هو لا مواتي ديال ان ريكتانغل. دونك هي السيرفاس ديالو هي لا لونغور فوا لا لارجور مي على جوج. دونك هنا في لو كا ديال لو مور دو سوتينمون اللي خدامين عليه عندنا لا بوتيت باز اللي كندويو عليها ولا غروند باز. الا قلبنا هاد الترابيز هذا وحطينا هاد البوتيت باز هنايا وهاد لا غروند باز الفوق، هذا سي لو ميم قلوب. دونك هنا دار لينا ان ريكتانغل هو لا غروند باز بلوس لا بوتيت باز. دونك هي هاد لا بارتي هادي في لا هوتور مي على جوج. مي هنايا خصنا نردو البال باللي مثلا هنا اس 1 لا غروند باز ديال هاد الترابيز هذا هو 0.35 مي غادا وكتصغار. هنا كمثال في اس 4 دونك هنايا عندنا 25 البوا فولوميك ديال البيطون ارمي في 3.1 اللي هي لا هوتور في لا غروند باز في لا بوتيت باز على جوج. هي لا بوتيت باز هي 0.20 لا غروند باز هنا ما بقاش 0.35 ولات 0.3 على جوج. ولو ميم كا بالنسبه ل اس 5 و اس 6. البوسي هي اللي شفناها هنايا ترونشون هو كيو ال سور 2. دونك هنا في هاد لو كا ديال اس 4 ديما مع اس 4 هو 21.39 في 3.10 على جوج. هنايا لو مومون كيو ال كاري سور 6
وهنا ليكسونتريسيتي هي المومون دو سيرفيس على لو بوا. دونك حنا عندنا سيغما اس ايكالا 250 ميجا باسكال، عندنا دي هي سميتو 0.35 ناقص لونغوباج، ناخدو هنا 0.03 هي 0.32. غادي نحسبو هنا 10 أس 3 في مومون دو سيرفيس على ديكاري في سيغما اس. هنا عندنا ان طابلو، هذا سي لا باك pour le calcul ديال les sections de treillis soudés à l'état limite de service. حنا on est في le cas ديال fissuration préjudiciable، غادي نحسبو غير لو كا ديال l'état limite de service. هذا 10 أس 3 مومون دو سيرفيس على ديكاري في سيغما اس هي هذه هنايا. دونك فاش غادي نحسبوها، عندنا حنا كاع لي دوني سيغما اس كتكون مع لي دوني اللي كيكونوا عندنا. مومون دو سيرفيس هو اللي كالكولينا، دي هو لا ديستونس موان لونغوباج في 10 أس 3. دونك ادي يمكن لينا نحسبوها بهاد لا فورمول، يمكن لينا نجبدوها من هاد لاباك هذا. دونك هنا عندنا 4.50، دونك تقريبا 1/50. دونك ا ايكالا ا سيرفيس ايكالا 50 فوا دي، دونك هي 16 سنتيمتر كاري باغ متر هي اللي كنقلبو عليها. دونك هنا دي كيما قلت كتبدل حتىش لو مور هاديك لا غروند باز غداو كتصغار. هنا في هاد لوكا الثاني هي 0.30 ناقص 0.03 وغداو كتصغار، وهنا هادي اللي كنقلبو عليها. كون كنا غادي نحسبو في ليطا ليميت ultime، كون كانت عندنا فيسوراسيون تري بريجوديسيابل وغادي نحسبو في لي دو كا بور فيريفيي، غادي نستعملو هاد لاباك هذا. دونك هنايا بور لو فيرياج سكوندير غادي نستعملو كما شفنا قبيله. دونك هنايا نشوفو واحد لابارتي في لا سيميل حتى هي، نشوفو لو باتان هنايا اللي ابليكي عليه غير لا رياكسيون ديال لو سول. هاد لابارتي هادي فين كتكون البوتيك اون لا نيغليجي. دونك هنايا اف في كنا خرجناها هي 209.7، اف اش هي 83.25، ام ا سيغما ديال لي مومون كاملين هي 247.44 كيلو نيوتن باغ متر. عندنا ليكسونتريسيتي بارابور ا ام ا على اف في، دونك ام ا على اف في هي 1.17. وباش نحولو هاد لا شارج لواحد لا شارج ريبارتي اتخرج لنا اف في على جوج او ا. دونك هنا اون في واحد لو كا ماشي بحال الاول، ماشي شارج تريونغولير ريبارتي، عندنا شارج ريكتانغولير ريبارتي ار ا ايكال كيو ال et MA égale à moins QL carré sur 2. Donc, on a M service égale à QL carré sur 2. Donc, il y a 0.0 248. Donc, on peut نحسبوا هذه. Donc, il y a 0.96. Et d'après la BAC, A sur D égale à 12. Donc, A égale à 12 fois D. Il y a 0.32 égale à 3.84. دونك هنايا نقدروا نستعملوا هاد اس تي دابخي هاد لو طابلو 40 اللي هي 3.85.